ما عم صدق انه صاروا 20 سنة على ستار اكاديمي. واو، خبروني انه الليلة هشام ابو الهش هاي جمعكم، وعن جد شي بيفرح القلب، ورح وجه لكم تحية. عطية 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 من اقرب الناس لقلبه، وهو بيعرف هذا الشيء. ونحن بعدنا من فترة تانية بنلتقى ببيروت، بيزرع البسمة والفرح وين ما كان. انا بدل ما اقول كلمة لكل حدا رح رد بمعزوفة محمد عطية. مين كان دينامو الأكاديمي؟ مين كان يضل يحور ويدور وينط ويفز؟ وكان عندي كتير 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 شاطر بالتمثيل. شفت شو كنا صغار؟ يا الله شو عذبني بأيامه وشو تعذبت معه، بس we're very close friends هلأ، وعطول بشوفه he's a great guy وعم بيتمرن مزبوط وبحبه كتير. زيزي عادل شو فاينالي قدرت تتعلم فرنش؟ صرت تحكي فرنساوي؟ كنت بشوفك بفوازير رمضان، ما بعرف ليش، بس كنت لإلي أكتر تلميذة صوت وصورة وحضور ورأس وتمثيل. يمكن بعد يوما ما بتعملي فوازير رمضان، مين بيعرف؟ حبيبة قلبي، وبعدها هيك حركة كانت، ومن أكتر عالم كان يعمل سبور معي حلو يعني. وبرجع هيك ذكريات ذكريات ذكريات، ومن أجمل الذكريات بتذكرهم بالأكاديمية صراحة مع سلمى. سلمى I love you، انت بتعرف قد ايه بحبك. سلمى انت اكثر تلميذة خلتني احب الشعر القصير للبنات، قد ما كنت جريئة واسم الله عليكي قديشك حلوة. على طول I'm in touch with her، هي وبشار، وبحبهم كثير. أحمد الشريف مستر باندانا عمل بصمة قوية كتير كتير كتير. سمعت أنك راجع وراجع بقوة. تعرف هيدا شو؟ هيدا الديمو تبع أول سيدي لإلك. لما جيت لعندي على البيت وقلت لي بدك تساعديني بفكرة كليب لسهران معاك الليلة، كتير اشتقت لك. شو بقدر اقول عنه؟ حبيب قلبي، I'm in contact with him على طول، بعدني هلا بحكي معه على طول، وبعرف كل شيء عنه وعن اولاده وعن عائلته. اماني اماني، لان بتذكرها دائما، لان كانت هي بالفاينل مع هشام. اماني من الاصوات كثير كثير حلوه. بتتذكري شو هي هالاماني؟ هيدي الهدية اللي هديتيني إياها ذكرى بعدها ببيتي. أنت بتعرفي قديش بحبك وقديش انبسطت لما أنت طلعتي وقفتي على المسرح وغنيتي مع الرحابني. أماني أماني شطورة ومهذبة وبتجنن، بس ما كنت تحب كتير سبور. آخر شي صارت شوية تحب. وآخر شي رح أختم بهشام أبو الهش. كنا نتصادم كتير، بس طبعا صدام حب أخ كبير لخيه الصغير. وهشام من أقرب عالم علي أصلاً، وهشام كتير مشتاق لك، و I wish you all the best in your new program حبيبي. هشومة أنت كنت عندي أكتر تلميذ خفيف الظل، وكنت كتير تحب صفوف المسرح، وكنت ممثل كتير شاطر وبعدك شاطر. هشام أنت خصوصاً محضر لك شيء كتير حلو. هشام هذا مكانك.